اياد، اياد، وينك يا معود؟ يلا، مو راح ندخل البرلمان، الحكومة راح تروح من ايدينا، غير احنا الكتلة الاكبر. جيب جماعتنا وتعال، اقول لك شكو واحد عندك كره جيبه وتعال، غير حتى نصير الكتلة الاكبر. يلا، لا تاخر اياد، يلا اياد، يلا يلا، في مان الله، في مان الله. هسه ايش قلت حجينا؟ نعم. تأتلف وياي ونتقاسم الخبزة سوا. اذا اجي وياك تعطيني النفط؟ شنو انت صوبه انطيك النفط؟ شو لك بيه؟ ليش ما تأتلف وياي واوديك للحج؟ لا لا لا، يا حج، خلي الحج للقفله. ليش ما تأتلف وياي وانطيك وزارة الصحة؟ هم ترجع عافيتك، وهم المخصصات، وهم المغذيات الزينة، وهم الشغلات الحلوة، والخير من الله. هاي هي، اتفقنا، اهم شيء المخصصات والصحه. هاي صايرين، الجماعة كلهم يتفقون ويانا. حسب التحالفات الأخيرة، يا كتلة طلعت الأكبر؟ اكيد احنا الكتلة الاكبر. شنو انت الكتلة الاكبر؟ انت كأنك ترمز، شنو الكتلة الاكبر؟ احنا الكتلة الاكبر، وانت بازي، انت مو كنت متحالف وياي؟ شو وداك وياه؟ يا معود، انت فلوس الشاي بالكافتيريا ما دفعت لي، اتحالف وياك شو احصل؟ رحت وياه، وانت قبل ايام كنت تحكي عليه وتقول هذا مو زين، ها، وهسه رحت وياه، ليش؟ مو انا كنت ضامن لك الدفاع؟ شو اسوي بالدفاع؟ انا العب نص. وانا عندي نص بعد ما شربه، تعال وياي. ارجوك سيادة النائب، لا تتدخل بالكتله مالتي، ما كافي اخذت هذا، نوب تريد تاخذ هذا؟ انت مو كنت وياي؟ شو وداك وياه؟ انا وياك؟ شنو وياه؟ شنو وياه؟ انت مو تحالفت وياي وقلت لك اعطيك وزارة الكهرباء ونتلت ايه، إيه. وقبلت. اي، انا وياك. هسه والله حيرتني، انت وياه لو وياي؟ انا وين القي خبزتي اروح. عفوا يا جماعة. هاي شنو هاي؟ معود، دير بالك، دير بالك. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ صاير راح نطيح. هنا. يلا، غيمت غيمت فوقي، يلا هنا. ايش دعوه هذا القد؟ قلت لك، انا قلت لك روح جيب لنا واحد يتحالف وياه حتى نعطيه وزاره، ما قلت لك جيب لي وزارة نعطيها نائم. ما يخالف استاذ، مو على مود شنو؟ مبين احنا الكتلة الاكبر. صحيح، احنا الاكبر. تفضل استاذ، هاي 160 نائم، احنا الكتلة الاكبر. لا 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 لا، احنا ال 160 واحنا الكتلة الاكبر. بهيجي حالة انتم متعادلين، بس اكو مكون من البصرة اذا ما اجى راح اصفر. جيت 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 جيت، اسف يا جماعه، تبارات البصرة اخرتني. هلا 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 بريحه البصرة، هلا بريحه شط العرب، انه جايب ماي وياه، هلا بريحه شط انت وياي. هلا بملوحة البصرة، هلا بنخلتها، عوفك منا، انت وياي. يا جماعه، انا اخ بطني. ها، ايش فيك؟ اخ بطني، يمكن سممت. ها احنا الكتلة الاكبر. سممت، اخ اخ بطني، اخ بطني.